ويسقسي وين خرجنا. كي نعرف انا نقول لك. طاح صاحبي عبد الحق عاود نهض. هذه هي طيحه ونوضه. خرجه خفيفة اليوم كالعادة في الحومه. راني قابض هذا راه بعيد شوية بصح زوميتو. عندي zoom حق 1000 راك. هيا rapport تاع ruisseau ولا مش فاهم. روحو سهلو. شكون اللي شاف الحاجة هذه اللي انا نشوفو فيها؟ نجمش نحكمها التليفون. bon نحكمها بصح شوية flou. هاي هابطة من الشجرة للطريق. وشكون هذه عم لها؟ على بالنا بلي دوده. حبيتها تحبس باش التليفون ينجم يصفيها. ما باش شوف العلو شحال هبطت. اي في 2 mètres et demi بالك. 2 مترات ونص من العرفة هذاك. نروحو نخلو سناها تهبط. حشمت تهبط. حشمت. راني رانا هنا. مبقناش بزاف.